السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أحلى وأعز متتبعين، نتمنى تكونوا إن شاء الله بخير وعلى خير، وتحياتي لكم وتحية لجميع المتتبعين داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير مرة أخرى. وشكرا لكم على المتابعة، وسمحوا لي على الغياب ديالي عليكم لمدة طويلة، صراحة الظروف خارجة عن الإرادة ديالي. نتوما كتعرفوا يعني باقي عندي ترابي، باقي عندي يعني سليمان bébé، راكم عارفين خصو الوقت، خصو يعني العناية، وهذا الشيء هو اللي خلاني نغيب عليكم. واليوم جيت نشارك معكم هاد الكغاتان خفن زربن، صراحة درتو وعجبني وقلت غنشاركو معكم. فكما كتشوفوا في المكونات اللي هما بساطين، عندنا les pâtes مسلوقين في شويش ديال الملح والزيت، وعندنا شويش نتاع صدر الدجاج، يعني كيبقى اختياري ما كانش عندكم متوفر بلاش، وعندي les épinards اللي déjà قطعتهم، وجوج انواع نتاع ال fromage و la crème fraîche ديال الطياب، ال fromage rouge وال fromage la mozzarella. هنايا في واحد المقله غادي ناخذ جوج معالق كبار نتاع الزبدة، غنشحر فيهم هذوك les épinards مع شويش نتاع الملح وشويش نتاع الابزار وشويش نتاع الثوم بودر. من بعد ما تشحروا زولتهم، وفي نفس المقله غادي نوضع فيها صدر نتاع الدجاج كيف ما كتشاهدوا، مع شويش نتاع الازير والملح والبزار وشوية ديال الزويته، وشحرتهم مزيان. ودابا غادي نحضر معكم البيشاميل اللي déjà شاركته معكم، واحد la sauce اللي كيجي خطير مع les pâtes وكيجي رائع. فهنايا خديت جوج معالق كبار نتاع الزبدة، غادي نخليهم حتى كيذوبوا، وكنعاود نزيد لهم جوج معالق كبار نتاع الطحين، غادي نحمرو مزيان حتى غادي يولي يعني اللون ديالو ذهبي، وغادي نخلطو مزيان مع الزبدة بحال هذا الشكل كيف ما كتشاهدوا. صافي، وغادي نضيف ليه واحد الكاس كبير نتاع الحليب وغنخلط مزيان حتى كيبقى كيتجمع ليا الخليط ديالي شويش كيولي يعني عقاد، وكنضيف ليه الملح والابزار وشويش نتاع الثوم بودر كتبقى اختيارية، وغادي نشحرو مزيان. ها نتوما كيف ما كتشاهدوا انا ضفت ليه ديك الطريه اللي قلت لكم، وغادي نخلطو مزيان حتى غادي يعقد وينسجم، وغادي نضيف ليه كاس نتاع la crème fraîche اللي خاصة بالطياب، هي هذه اللي شاركت معكم في اول فيديو. فهاد les pâtes هادو كيجيو gratinés في الفران، كيجيو رائعين كيف ما شاهدتوا معايا في اول la vidéo. صافي، هنايا غادي نضيف هذيك la crème وغادي نطفي على la sauce béchamel ديالي، وغنخلط مزيان مع هاد la crème، وغادي نضيف واحد الرشه ديال الفرomاج الاحمر ورشه ديال la mozzarella. صافي، غادي نجمع هذوك المكونات اللي déjà شحرتهم كيف ما كتشاهدوا، ضفت هذاك الصدر ديال الدجاج اولا la dinde اللي كان عندكم متوفر، وغادي نضيف les épinards، وغادي نضيف عليهم les pâtes ديالنا اللي déjà سلقتها بشويش ديال الملح والزيت، وما تخليوش يطيب بزاف باش يعني ما كتجيناش معجنه بحال هيدا كما كتشاهدوا، كتجي مفركه وكيجي المذاق ديالها خطير، وواحد الريحة كتطلع دابا واني كنحرك، يا سلام صراحة واحد الريحة غزاله وبنين، وكيجي لذيذ وكيبغيوه الصغار، وليداتنا الصغار كيبغيوه كاملين، الاطفال عزيز عليهم les pâtes. فحتى بهاد الطريقة هذه يعني كيجيو صحيين مع هذوك les épinards. فانتم كتعرفوا les vitamines اللي كاينين في les épinards والفوائد ديالها على الصحة، و surtout الناس اللي عندهم يعني الانيميا، فكان يعني كنصحهم انهم يستعملوها بزاف في المأكولات ديالهم. صافي، كنمزج هنايا الخليط ديالي كيف ما كتشاهدوا، فكيجي معلك، شوفوا يعني كلشي كيبان قدام عينيكم. هنايا غادي ناخذ هذا ال moule اللي كيدخل الفران، déjà يعني دهنتو بواحد شويش نتاع الزيت. صافي، وغادي نوضع فيه الطبقة الاولى ديال الخليط ديالي، يعني déjà صافي كلشي مجموع فيه، ما غادي نضيف ليه حتى شي حاجة. غادي نحاول نفرشو مزيان في هذا ال moule ديالي كما كتشاهدوا. صراحة كنتمنى انكم تجربوه، راه كيجي ساهل ودغيا كيوجد، والمذاق خطير، المذاق ديالو غادي تجربوه وغادي يعني غادي تقولوا ام صفوان قالتها. هانتوما كنضع الطبقة الاولى، كنحاول يعني نعاوطها مزيان كما كتشاهدوا، يعني بانت لي شي بلاصة خاوية ولا ديك كنعاود نعمرها. هنايا غادي نضيف واحد رشه ديال ال fromage rouge râpé، وغادي نضيف فوق منه شوية نتاع la mozzarella، وغادي ناخذ هذاك ال fromage ديال ساندويش كما كتشاهدوا معنا، وهذا. النوعية اللي كانت عندكم. انا كنفضل هاد النوعية اللي كتكون شوية مايلة للصفر، يعني كيجي معلك اكثر من هذاك اللي كيكون بيض. غادي نوضع واحد جوج ديال ال fromage، هانتوما الطريقه. وغادي نضيف الطبقة الثانية اولا الطبقة الفوقانيه اللي هي الاخيره، حتى هي غادي نعاوطها مزيان وغندخلها في الجنيبات، فكتجي معلكه صراحه. حتى الا ما كاش عندكم يعني داك ال fromage اولا يعني يمكن لكم تستغناو عليه. فانا يعني كنبقى نخدم وكنشوف، كنتفكر الا كانت عندي شي اضافه اللي يمكن لي يعني تزيد لي واحد البنه الاطباق ديالي كنضيفها. فما كانش عندكم الفروماج، صافي كتكتفيو بهذاك اللي déjà درنا في la crème ديالنا اولا في la sauce béchamel. صافي، هنايا انا قديت هذيك الطبقة مزيان وغادي نزيد ال fromage. انا déjà كيعجبني الفرماج صراحة بزاف، فداكشي باش كنزيدو يعني في الطبقات كاملين، فكيبقى لكم اختياري، ما بغيتوش تضيفوه كيبقى اختياري. غادي نضيف الفرماج الاحمر وغادي نضيف حتى الموتزاريل وطريفات ديال ال fromage sandwich بقات ليا وزدتهم من الفوق. صافي، ودخلته للفران تكغاتينا. هنايا كنبقى ليا شوية درتو في هذاك ال moule ديال الطين، ها نتوما كما كتشاهدوا حتى هو جا زوين المذاق ديالو. صافي، هنايا من بعد ما خرجتها من الفران راه مازال كتطبخ يا المشاهدين، مازال كتغلي. هنايا غادي ندوق معاكم. صراحة كانت سخونة سخونة بزاف، ما قديتش ندوق هذيك الساعاتي، ولكن معاكم وعلى وجهكم غادي نجرب. صراحة جات خطيرة خطيرة ولذيذه في المذاق ديالها وخفيفه، ويعني حتى الاطفال وليداتي كاملين صراحة بغاوها وعجباتهم. وكنتمنى تعجبكم الوصفة ديالي اليوم وتجربوها. واللي كان اول مرة كيشوف القناة ديالي ما ينساش يشترك ويفعل الجرس باش دائما يوصلوا ان شاء الله الجديد. وكنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني وخليت لكم الراحه.